حتى انا نقيد سي الحلزون نشوفوا الحساب تحت التوته. تو تعرض لي في الدوره. نشوف شكون يعرض لصاحبه في الدورة. السخط انت ما تعرفش تسك يا ما وخيتي، ما عادش تسألي، راه مش مثقف. اسأليني انا، تعرفي ليش الزرافة كرومتها طويلة؟ علاش يا خي؟ نورنا ترى سيدي بعرفك. السيدي على جال راسها بعيد، كان جات كرومتها قصيرة راسي يقعد معلق واحد. هكا تو من قبل نحكي لك كنت مش داري فيا، كنت الكلب يقول لك كنت تك في الكرب زيد ما يحس الجمر كان اللي يعفس عليه. الحب سيكو سيكو راهو حاجة صعيبة برشا، ولا يظل مرة متعبة أصلي. كان رقد ما قدش يرقد، كان يفيق ما قدش يفيق، كان ياكل ظل ديما جيعان، كان جاع ما قدش ياكل. كي الجمرة الحمراء في بنادم اللي ظل هيك نازل عليها، هي تحرق فيه ويستحلى، هي تحرق ويستحلى، تكله في اللحم وينزل عليه. الحب هذا خليه بقعه قداش يحرق. راقد في حتى تتحدث انت والبهيم. هو انت ايش دخلك سي؟ هذه امور ما بيني انا وياه. صح اخوي، نست بيه. هم كنت انا حبيت نعرف خي وش مجايب يا طفله درساف. توحشتني جت عليا، وانت عندك مانع؟ لا لا اخوي ما عنديش. تفهم في الحب انت بهيمة مصدق مش عليك راهو. شك عليا ماشي الفهم، كل شيء مقيد في الزمام، ما بروح الخاطر ونتلكمت عليك. زيد قايد في زمامك الستة، حتى انا نقيد سي الحلزون نشوفوا الحساب تحت التوتة. تو تعرض لي في الدورة. نشوف شكون يعرض لصاحبه في الدورة. السخط انت ما تعرفش تسك. اسمعني سيكو سيكو، في بلاد هذي الغلط هذوما الحلزون وامثاله، التربية والاخلاق ياسر ياسر مش باهية. كان يقولك متربي كيما سيادتك يركب عليك الدلدل ورجليهم. لذا ننصحك اتعلم السكان خير ليك. انت مش كويس يا خيتي. اب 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 ملا زرافة وملا هي تقول فرصة من نوت، كنيتي مشي فرصة. تقول نيقة من فوق، كنيتي مشي نيقة. سبحان الخلاق. يا خالد يا خالد يا خالد كويس يرحم بيك. اي وانا بيها هاني باش نصب ليك كويس عدل بيه التستكون متاعك. تعرف يا بابيشة مش ياما كركبت على سيكو سيكو مسكين طلع منفوس. ندفع ليه يا خي، ان شاء الله ما عنده سو. لا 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 ما تخشيش، تو يبرى ويتعافى ويولي يجري كالزراف. اه يا طفل جبل ما تقوليش وش بيها كرومتها طويلة ياسر خلاص. الله اعلم يا خيتي. يا ما وخيتي ما عادش تسألي، راه مش مثقف. اسأليني انا، تعرفي ليش الزرافة كرومتها طويلة؟ علاش يا خي؟ نورنا ترى سيدي بعرفك. السيدي على جال راسها بعيد، كان جات كرومتها قصيرة راسي يقعد معلق واحد. هيك علاش ربي طول لها كرومتها هكا حتى اللي توصل للراس. هاي هذه نعمة جاتش عبالي خلاص. يسلم قراية ولدي. تعرفي يا أما بيمشي ال commerce شوي وندبر طرف سوارد ونذكر بالفيديو تشوف الزرافة والثعلب والضباع والخنزير والأسد والنمر. أنا مغلل لا وانا باهت نقعد داري. لا وليدي تذهن خميسة شوي وروح لدويرتي وشعيبي. اما بغيتش مروح بيه، اقعد لهنا لين تولد خميسة وتنفس، والله ما يفككش من 3 7 شهور. وش عندك تقول يا بيبيش؟ وش عندي نقول فيه؟ ما عندي ما نقول اخوي. مرحبا بك يا لاله معزة مكرمة. ازلك سيدي القطع دينار، اهو صاحبي يشتري للمام ويهدي لامه. القطع دينار يا سيدي وعيشوا ما تقوليش. ايه انت بيه جبت البيه على القزلالة اللي شريته الخميس فيه rideau. لا لا مش rideau، réseau. فيه يا خالتي فيه. وفيه سنة مصورة. فيه. مال هذاك هو، امين يا رب العالمين. وانت خويا ليش تنجدي؟ هي قلت ناكل الله خير من قولي، هي نقولوا لها تصور لنا الشنيت اللي في كرش وتبعثوا لنا نشوفوه. هي والله فكرة فكرة. هي شفت نعمة، هيقعد بالسلامة. وشني اليوم وقيل حفلة عندكم؟ نعم، لا حفلة لا لواش، يعني ماشي نخدم بالله. كيتي كيتي كيتي، خدمت خدمت انت وليدي حتى تفد. هاود العبد ظاهر شوف فيه قدامك من الصغر وهو يندب على ابو الزرقاء بالذي لا اله الا هو، ناقص كان من القماطه يعطوني الشاطي direct. انت مش على حاجة، كرهت الخدمة. انا نهار طول جيت في القهوة نحسب في كيسان التاي والقهوة. انا انسان حر، ما نحب حتى حد يحكم فيا. عندك الحق ولد عمي، ثم بعض ناس ظل طايرين في السماء مش محملين ربي، والبعض الاخر ظل غاطسين المعقل في الميلوسي ومستقنعين. يا حبيبي يا رجعت تحكي شنو؟ ابعد من قدامي خيك انت، ابعد. يا وليكس يا وبدينين صغير لا يوجع لا يحير. النهارين اللي تعدوا قابلت مصباح بالنصر وجبد لي على الطفلة بنت. بنت شكون؟ تتبوهت الطفلة جميلة اللي خطبتها عم الاول وقلت هكا، لا تليفون لا طلة، لا في عيد لا في مناسبة لا في عاشورة لا في عيد الجمهورية لا في طلاب لا في عرس لا في طهور لا ثلاثة لا الأربعة لا الخميس لا صحة لا عالسلامة لا بالسلامة لا الله عينك، إنما وبحيث تتاخذ تو ولا مش تتاخذ. والله بصراحة أنا وكل السك السك هناك حاجة به. لا لا لا، رد بالك على روحك. عشت وشفت الفهم ولدي طقطق بصباطه ويكركر في فليزه بالعجل. خايتي يزي ربي من البكاء، بنتي وين عنده ماشي هو النرويجي انا في اللوكا. شد شد عندك هذايا، نمشي بك الجماعة بخير ونجيك. برا برا، حتى انت ثم شكون يستنى فيك لداخل مفاجأة. من؟ برا تو تشوف. فاهم اخي حضرة الكيلومتر اللي قدامك اللي هو هنا العيد ما تسلمش علي. ابا خي اصبر شوي، نمشي نبقي الجماعة بخير ونجي. عسلامة الفاهم. كتشوفها هذه هي المفاجأة. كيف سمتك أنا؟ والله طبيب قال لي باهي لك المشي، قلت نجي نسلم عليك، سلمى على عم منذر. انت لاباس؟ لاباس عليه، يحمد ربي ويشكره. هاو تو بركة ماشي للنرويج، تعرف على مرا من السرس، مش من السرس من السياد، هبلت عليها بلا. ايه صحة صحة. وليد ولا بني؟ وليد. يا ربي يوسع سعدك. يعيشك. سميه الفاهم عاد. فاهم فاهم بالنزار. ادخل اخي، الطيارة دي تملى بالبلاصه ولا انت كلمت الشوفور انما بحيث كنت يستناك؟ اي والله امبارح الفاهم برا ودي تفوتك الطيارة وترسلني يرجعوك. الفاهم مالا خلينا نمشي انا، هاكا نمرية عندك عاد، اطلبني ساعة ساعة باهي. يجي ولدك بوسي هولي سلمي على المسؤول. باهي يبلغ عيش، باي باي.